السلام عليكم متابعينا الاوفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. امي الحبيبة الغالية، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الطويلة الانيقه الجميلة. فيديو تاع اليوم حيكون في حديقة الورد، يعني جنان تاعنا تاع الورد. الله يبارك ما شاء الله، شجيرات صغيرة، شجيرات كبيرة، الاخت ورده، الاخت شجرة، يعني des modèles كل كاينين. وفرنا عده موديلات جديدة نشارككم بها. نبداو باول موديل واللي هو هذا الاناقة اللي قدامنا. شوف يا امي الحبيبة، فيها الوان عديدة متعددة. هذه السعر تاعها 65. ونزيدو نروحو نشوفو موديل واحد اخر. عندنا موديل هذا السعر تاعو 85. عندك الموديل هذا كيف كيف 85,000، ها les couleurs. عندك الموديل هذا بسعر 75، الله يبارك ما شاء الله. عندنا الموديل هذا بسعر 75، هذا كامل 75,000. نزيدو نشوفو الموديل هذا، ها هو هذا 85,000. عندك الموديل هذا 85 كيف كيف، الله يبارك ما شاء الله، يعني حاجة جديدة ما شاء الله. نزيدو نروحو نشوفو الأناقة هذه، ها المنازل الصغيرة هذه، ها ربي يبارك. السعر تاعها 40,000، ها 40,000، هذه ب40,000، يعني أناقة جديدة. نهبطو هنايا نلقاو هذو يديرو 60,000، الله يبارك ما شاء الله، 60,000. عندك هذا هكذا 75,000، كامل 75، اللون الذهبي الجميل الأنيق. نزيدو نقدمو هنايا نلقاو موديلات أخرين هنايا هكذا بسعر هذا 90,000، هذه هكا 90، حجم كبير شوية، هذه ب110,000. نزيدو هنايا هذا 75,000، كامل 75، هذيك يا أمي. نزيدو نقدمو هنايا نشوفو الموديل هذا، هذا السعر تاعو 75,000، هاوليك. عندك هذا 75,000، عندك تاع 15,000 هكذا. عندك هذا يديرو 13,000، فيهم ألوان 13,000، يعني كاين تاع 15، كاين تاع 13، كاين تاع 20، كاين تاع 25. عندك بوكيات كيما هكذا يديرو 85، حابة تحطيه تعلقيه كيما بغيتي تي أمي الحبيبة الغالية، 85. بالإضافة إلى les couleurs اللي فيه الله يبارك ما شاء الله. نزيدو نشوفو الموديل هذا ثاني جبناه جديد، هاوليك، يعني حاجة كبيرة. هذا السعر 100,000 يتحط، هاو حابة تعلقيه ثاني كيف كيف يتعلق، ها في les couleurs. عندك هكا، عندك هكا، يعني les couleurs فيه يتبدل الورد هنايا. انتي واش بغيتي امي الحبيبة الغالية. عندك هذا الصندوق ثاني يتحط، هاوليك يتحط في كوزينه، وين بغيتي تحطيه تحطيه، في الطابله تاع الدروج، ربي يبارك ما شاء الله. يتبدل حتى هو هنا الورد، كاين فواكه، كاين ورد، كل واحد واش يبغي، كل واحد واش يحتاج. هذا السعر تاعو 140,000. نروح نشوفو les modèles ثاني، عندنا الاحجام الكبيرة، on sait jamais بغيتي بوكيات كبار كيما هكذا راهم متوفرين، الله يبارك يعني ما شاء الله. هذا امي الحبيبة السعر تاعو يدير 300,000. بوكي يجي incassable، ما يتكسرش، ما تخافيش منه يتكسر لك ولا. البوكيات راهم يتبدلوا ورد هنايا، كل واحد ال couleur تاعو، ها الله يبارك حاجة جديدة. نزيدو نروحو نشوفو موديل واحد اخر، نروحو نشوفو مع بعضنا هاد البوكيات الاخرى هاي جديدة كامل. هادو يديرو 55,000، ها فيهم les couleurs الله يبارك ما شاء الله. اللي يحتاج حاجة تحط فوق الطابله، هادو كامل يحطوهم فوق الطابله بسعر 90,000. ها كاين البوكي هذا وكاين البوكي هذا، الورده ويختلف الفوق، ها الله يبارك ما شاء الله. بغيتي بوكي كبير ثاني هاوليك، الله يبارك يعني ما شاء الله. هذا السعر تاعو 160,000، كاين تاع 120,000، وكان الكبار خلاص كيما هذا هكا يديرو 220,000. عندك هذو incassables ثاني هام ليك فيهم les couleurs يديرو 75,000، هذا ثاني incassable يطيح ما يتكسرش، ورده حمراء، ربي يبارك ما شاء الله. نزيدو نروحو نشوفو موديلات اخرى. عندنا موديل كبير كيما هذه الشجرة هاي ليك، اللي يحتاج شجرة كبيرة 380,000، هاي ليك حاجة جديدة 380. نروحو نشوفو بوكيات اخرى، ندورو في ال côté هذا اللي منا من هذو شفناهم. عندك هذو يديرو 75,000، هذو كامل 75. عندنا موديلات اخرى بالنسبة اللي تحطوا فوق الطابله كيما راك تشوفي في ال doré، هذو كامل بسعر 195,000، هام les couleurs 195 كامل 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 295. عندنا موديلات اخرى كيما هذا هكذا هاوليك 25 هكذا في les couleurs. عندك موديلات بزاف يعني الله يبارك ما شاء الله. نزيدو نشوفو هادو les couleurs 195,000، الله يبارك ما شاء الله. تحطو فوق الطابله، يعني كاين اسعار تختلف، كاين ب15، كاين ب20، كاين ب25، كاين ب30، كاين ب35، كل واحد واش يحتاج، كل واحد واش يبغي. نزيدو نشوفو موديل واحد اخر، نزيدو نروحو نشوفو الموديل هذا هاوليك، هذا ثاني يدير 195,000، هذا ولا هذا كيف كيف. عندنا موديل كيما هكذا هاوليك السعر تاعو 180,000. كيما راكم تشوفوهم ديكور. اللي يحتاج تاع ثلاثة يدير 150، تاع أربعة 150 ألف، 200 ألف. هاو تاع 200 ألف، هذا فيه ربعة، تاع ثلاثة يدير ب150 ألف. هاو اللي باغي يدير ديكور كيما هكذا، هاو ليك. ال veilleuse مازالت متوفرة بسعر 490، يعني الله يبارك، أناقة الورد ما شاء الله. بالإضافة إلى الموديل الكبار هذو، عندنا عدة موديلات كبيرة. عندنا موديلات فيهم صغار كيما هكذا بسعر 175 ألف، وكاين موديلات كيما هذو هكذا أحجام أكبر عليها شوي بسعر 220 ألف، وكاين موديلات الكبار تاع 380. عندنا موديلات كيما هذو ثاني هكذا نشوفوهم، هاهم ليك هذو incassables، ما يطيح ما يتكسرش. هذا السعر تاعو امي الحبيبة الغالية 335. فهو يتبدل الورد من الفوق بسعر 335. هاهم ليك les modèles، الله يبارك ما شاء الله. إضافة إلى ذلك كيما اللي يجيو كبلاستيك من تحت، كاين اللي يجي اشجار تاع 680، كاين تاع 580، كاين تاع 380، على حساب الرغبة تاعك امي الحبيبة واش تحتاجي. هذه الاخت شجرة هاي متوفرة في محلاتنا. زيادة إلى ذلك الشجيرات الصغيرة والوريدات الصغيرة اللي شفتوها. متابعين الأوفياء، وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم شكرا حسن المتابعة، انتظرونا بجديد آخر، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.